nous sommes les objectifs que vous avez tracés à travers mon andalateur. Je suis un produit à l'école hôtelière, c'est d'accord? Donc, وأنا كذلك عامل بحال tout le monde. Donc, العمل bien sûr تيبغي أنه الإنسان يتطور يطور المؤهلات ديالو. أنا من مراكشي كنعتبر بأنه فاس et ça m'a toujours fait mal d'ailleurs. فهمتيني أنا وفاس بالنسبة لي أنا مراكشي. فاس بالنسبة لينا سي لانسبيراسيون ديال مراكشي. فاس عندها 1200 سنة، مراكش عندها 950 سنة. كنت تنعتبر دائما وان شاء الله هذا هو اللي غادي يكون في المستقبل، هو انه فاس خصها ترجع للمرتبه الاولى ديالها سياحيا. عندنا المشكل تاع لي سيجور لي بوتي سيجور اكسيتيرا. دونك جو بونس كو المبادرات كثيره، خص العمل والصدق والمواطنه الصادقه هي اللي غادي تقدر زعما توصل اي واحد فينا للاهداف ديالو. المقاولات الفندقيه كذلك زعما كتحاول سامبلونتي. كما تشوفوا كاين واحد التو دوكوباسيون global de la ville de Fès de 40%, ce qui n'est pas du tout suffisant. Donc ce qui veut dire que si on a 40% d'occupation, donc on va remplir 40% de chambres, on aura besoin de 40% qui représentent les ressources humaines qui vont faire les chambres. Et si on a 50, ben on va recruter. Si on a 60, ben on va s'adapter à ça. Et donc تنتمنى انه كذلك لانه المؤهلات كثيره. لا كاباسيتي ليتيير ديال فاس في الصراحه ما تمثلش فاس نهائيا ولا حتى ب 10%. صراحه تنتمنى انه كاع المبادرات وكاع المتدخلين في هذا القطاع هذا انه فاس تكون عندها واحد رؤيه خاصه جدا من غير جميع المناطق الاخرى، لانه كاين مناطق جديده اللي تنحى اللي في البلون ازور اكسيتيرا، مناطق جديده سياحيا خصها الوقت باش تولي اون مارك. باغ كونتر فاس 1200 عام وهي اون مارك. المغرب سير ايران سير تركيا ما تعرفوش المغرب، تعرفوا فاس. اي دونك تنتمنى انا بتواجدي معكم فاس انه نزيد ديك اللبنه الصغيره من جهتي، وتنتمنى التوفيق لهذه المدينه اللي عندها معزه خاصه وكبيره جدا. وتشكركم على هذه المبادره الطيبه، ونشكر اخوانكم اللي سعوا على نجاح هذه الجنسيه هذه. السلام عليكم. اعتماد زحزوحي مدير ديال لوطيل رمضان ديال فاس. كنشكر السي دريس بلاط على الدعوه. هو ديجا ربح بيا في مدينه فاس بواحد الطريقه خاصه. Je voulais évoquer deux points qui étaient très importants. وواقيلا هضرنا عليها السي دريس. جو بونس كو المشاكل كامله اللي كاينه في العالم كيتصلحوا بواحد اوتور دو تابل، واحد الحوار اللي يكون بناء ويكون مسؤول. بدينا افيك موفي ديماراج، مي الحمد لله دابا راه الامور غاديه مزيان. كنشكر السي مولاي رشيد، سي ان كوليغ اي ان امي كان معايا في وجده. اون ايتي ان ميم طون وجده وجينا لهنا لمدينه فاس. وكما عارف مولاي رشيد يبو لافيرمي فاش كنا في وجده مدينه كتميتها ياك مولاي رشيد. Et les 2 dernières années, quand j'étais à Montréal, on a réalisé les meilleurs taux d'occupation de Medina Soujda. C'était avec un peu d'effort, un peu de communication, marketing. Le truc le plus important que je voulais dire, aussi le Mendo il va le confirmer, la خوف على فاس. راه تكون العداله التنميه ولا الاستقلال ولا اكس ولا ايكغيك ولا زاد كتبقى لا مارك ديال فاس غالبه على كلشي.
راه لا باز سي فاس داكشي الاخر غير التقليد. ملي كنهضروا على لا غاسترونومي سي فاس، ملي كنهضروا على الموسيقى سي فاس، ملي كنهضروا على لا مود سي فاس، فاش كنهضروا على التراث سي فاس. داكشي الاخر غير كيبغيو نقلوا على فاس. وفاس سور 12 عام جو بونس كو دوزات مشاكل كبيره اكثر من المشاكل السياسيه وتحلوا. كانوا حروب، كانوا اوبئه، كانوا صراعات ديال ماشي احزاب، ديال دي ديناستي، وكانوا ديما فاس نهضرات. دونك جو بونس كو سي un passage à vide où ça va s'arranger, ça ne peut que s'arranger. Parce que فاش كتلقى مثلا un touriste chinois ولا japonais كيضرب des milliers de kilomètres باش يجي بور فاس، ça veut dire راه عندنا شي حاجه اللي ما يحيدها لنا حتى واحد. بارابور المكتب الاقليمي السياحه والنقابات et tout ça, le facteur humain est très important. Ou qu'il y a un gros problème, je pense, machir vers toutes les villes du Maroc, par rapport à la formation, par rapport aux conditions de travail, par rapport à la législation, Galassi, l'Oussad Djana. Il y a un grand vide par rapport à ça, à la Djanibab. Il a quel personnel de l'hôtel, il n'est pas à l'aise, ou il n'est pas bien dans ses conditions de travail, dans ses conditions personnelles. En tant que directeur d'hôtel, on ne peut rien faire. Parce que je connais qui est avec le kawa, je connais qui est taillé, je connais qui est avec la chambre, c'est le personnel. حنا راه بحال المدربين الكره، راه فاش كتخسر الفرقه كيجريو على المدرب. صار المشكل ماشي في المدرب، راه في العالم. وحنا بحال المدربين، راه الباليزه في الباب، كنتسناو فوقاش يجريو علينا باش يجيبوا مدرب اخر في بلاصتنا. Bon, j'espère que ça ne sera pas la doigt الأولى. Je pense que خاصنا نهضروا بيناتنا، خاصنا نجلسوا نهضروا بيناتنا. Les syndicats, les hôteliers, les associations, les autorités locales. Je pense qu'il y a واحد la volonté. ما يمكنش كلشي باغي يدير شي حاجة، خاصنا نجلسوا بيناتنا ونهضروا. وخاصنا ندور ملتيبلي الندوات et ça ne peut être que mieux. وراه ما كاينش اللي حيدنا لا بلاص ديال فاس، بالعكس راه كلشي كيغير على فاس. راه ملي كتمشي نيمبورتو في المغرب ولا على ليترونجي ملي كتقول فاس كيقول لك فاسي، يا سيدي فاسي. Donc on peut que faire mieux. Inch'Allah, on va essayer de multiplier, pas avec le CRD, avec les autorités et tout ça. ونحيدو ديك الحساسيات شويه. وإلا كان شي واحد دابز ماشي واحد تصالحو. Parce que le plus important, c'est la tenue. Bon, c'est vrai qu'il y a une naqabas, qu'il y a une ahzab, qu'il y a شحال حاجه. ما راه حنا عندنا tenue وحده، هي لا tenue ديال فاس، هي باش كنلعبوا دابا. إلا فهمنا هاد القضيه راه on peut que avancer. وميرسي وسمحوا لي لا طولت عليكم. C'est prévu qu'on va organiser normalement des tables rondes, des colloques, parce que normalement le bureau, ça vient de commencer. Espérons qu'on se développe. سي بوكي عوض نبيل سيشا نبيل واحد كيف شي مشكل. السلام عليكم، معكم فريق ابراهيم. لا داعي للمهنه ولا شي حاجه. انا اللي صحفي. انا اللي زعما كيثيرني في الموضوع هو ملي كنشوف بلاكه بحال هذه فيها الاتحاد العام وكنشوف واحد جوج كلمات من تحت اللي هي رافعه للتنميه. هذه المساله اللي كنشوفها انا جد مؤثره، لان باش يخرج النقابي من الجلباب ديالو ديال النضال وديال هذا باش يمشي يتحدث لنا على موضوع اللي هو رافعه للتنميه، فهذه مساله اللي هي زعما حقيقه يمكن نشدوا على الايادي ديال الناس اللي كانوا فيها. الحاجه الثانيه انا كنشد على الحراره على اليد ديال سي احمد الهشميوي اللي هو حاضر هنايا، وانا كنت حضرت اللقاء
ديال الاخوان ديال جمعيه ابواب المشهور فاس الجديد، وكان حاضر خلاص في اللقاء ودار جهده قبل من اللقاء. بصفتي كنت في اللجنه التنظيميه ديال اليوم الدراسي اللي قاموا به الاخوان ديال جمعيه ابواب المشهور فاس الجديد. هنا كانت واحد المداخله ديال واحد الناس، شي حاجه هكا، شي مجلس من مجلس، ما عرفتش، ما حاضرش هنايا. الاشكال اللي كاين هو ان حنا الا جينا نهضروا على اشكاليه التنظير فاحنا اقوياء من الناحيه التنظيريه. فالعرض ديال الاخ حمد الهاشمي هنايا بين باننا حنا من ربما المسائل اللي قريتها في 1981 كاين منها مشاريع اللي كتقدم. اللي كاين هو ان هذا المجلس الجهوي للسياحه اللي كيسجل الغياب ديالو اليوم وسجل الغياب ديالو في اليوم الدراسي اللي تنظم، تيتكون من ناس ديال القطاع وناس اللي مستثمرين في القطاع اللي هما الاول خصهم يكونوا حاضرين هنايا. ما كانش بامكانهم يتخلفوا، علاش؟ لان القطاع ديالهم هما غيطوروه هما غيستافدوا منه. فاذا كانوا هاد الناس هادو هما اللي غابوا فاحنا تنعرفوا منين جاي الخلل ومنين جاي الخلل مدينه فاس ومنين جاي. لان مدينه فاس كتوفر على مؤهلات سياحيه اللي ما كايناش في مناطق واحده اخرى. ففاس كتوفر على مؤهلات سياحيه في المجال الثقافي، في المجال الديني، في المجال الطبيعي، وما تجيبش السياح. راه الخلل عرفناه منين جاي، لان الناس المهنيين واللي يمكن لهم يديروا بزاف ديال الحوايج ما حاضرين شي في الندوه اللي كتقوم بها نقابه. بسم الله الرحمن الرحيم. هشام عجوزة، كاتب محلي لفنادق أطلس وجدة. تحية لدالي الأخ الكاتب الإقليمي السي ديزابلار. تحية مباركة. شكرا السي نبيل على هذا اللي وجدنا الندوة هذه. تحية لدالي لإخواني في القطاع مدينة فاس. اللي بغيت نقول لكم الاخوان، حنا كنحس لكم اخوانكم في مدينه وجده كيحس لكم على فاس، على شويه السياح اللي كيجيكم سنويا. حنا في وجده كنتمناو زعل الراس يجينا نصوروا معاه في وجده. كتعرفوا مدينه وجده اخوان منطقه حدوديه، مالوغوزمون حدود مسدوده. هنا بغيت نوجه السؤال ديالي للوزاره الوصيه في شخص السيد مندوب الجهوي للسياحه. لماذا لا نهتموا بالسياحه الداخليه؟ لماذا المواطن المغربي مهمش؟ كنا خدامين في لي زوتيل وكنعرفوا الامتيازات اللي كيجيو لها الناس ديال برا، هي الناس ديال برا مرحبا بهم، ولكن خصنا نعطيو اهتمام عاوتاني للناس ديال البلاد. حتى هما يكون يسكنوا في لي زوتيل ويكون لهم امتيازات. وهذا وشكرا وتحيه للجميع الحضور. شكرا الحضور الكريم على التساؤلات اللي طرحها وكيبين الاهتمام ديال الحضور بالشأن السياحي. هناك بعض الأسئلة التي تتشابه، سوف أحاول أن أجيب عليها بشكل عام. هناك نقطة تتعلق بالسياحة الداخلية. سي فري لو توريزم انترن مهم من أجل إقلاع السياحي الوطني. نعطيكم بعض الإحصائيات اللي عندنا في وزارة السياحة حاليا. السي حسن، السؤال ديالك. السياحة الداخلية كتشكل 26% من النشاط السياحي الوطني، السياحة الداخلية. سكون ابيل لو توريزم دوميستيك داخل الوطن. حنا في استراتيجية وزارة السياحة كنهدفوا إلى رفع هذا العدد إلى 40% من النشاط السياحي الوطني. غتولي 40%. هناك برامج في هذا المجال ما يسمى بليستاسيون دو توريزم انترن. عندنا 8 محطة سموري نشأناها، ماشي حنا ولكن القطاع الخاص. حنا غير كنديروا التطوير، الدولة راه ما كندير استثمارات، القطاع الخاص. اللي قريبه لنا هي ديال إفران، محطة ديال إفران، ديال القنيطرة مهدية، ديال تامودة في تطوان، ديال راس الماء حتى السعيدية، سيدي عابد الجديدة، محطة مراكش والمحطة أكادير.
هذه كلها محطات خاصه للسياحه الداخليه. ولا فورمول ديال وحدات الايواء ماشي دي شومبر ولكن دي زابارتمون ديور ماشي بيوت باش كطيح موان شير على لوكيبون. ولي باش تاخذ دو شومبر كتاخذ ابارتمون فيها دو بياس فيها لا كويزين فيها لو صالون فيها لا فامي كلها. لان الكيتور ديالنا حنا اون سو ديبلاس اون فامي ماشي اون سو ديبلاس ا تيتر انديفيدويل. اوروبي كيمشيو هو مرتو حنا كنمشيو الاولاد والمراه والخدامه. دونك كيس كيلفو يفو واحد لا ستركتور اللي كتجمع العائله كلها هي مقاربه ديال وزاره السياحه وتسجيل واحد التسجيل احصائي دارت وزاره السياحه من خلال واحد الدراسه ديال لو توريزم انترن 2002 لقينا بان 130 مليون ليله سياحيه 130 مليون ليله سياحيه في المغرب هادشي في 2002 كتضيع في الايواء عند ولد عمي ولا عند خويا ولا عند اختي ولا عند كذا يسمى سميتو ليبرجمون فاميليال. حنا كندفو باش المواطن المغربي حتى هو يمارس السياحه ويمشي لي زوتيل وما يمشيش عند العائله. دونك حنا خدامين راسي حسن وزيت كورون ديال لي ستاسيون ديال التوريزم. ودايور لو توريزم لو بروغرام بلادي il fait partie des 6 axes de la vision 2020. C'est un axe indépendant parmi les avec les autres 5 axes de la stratégie 2020. نعطيك مثال. هذا الابارتمون كتكرا ما بين 400 و 600 درهم 400 و 600 ناس فيها عائله ب4 ناس مينيموم 4 شومبر وحده كتكرا اون باراليل كتكرا ب 600 700 درهم فيها 2 ناس. يعني اذا واحد العمليه حسابيه كينعس بنص الثمن 400 الا قسمتي على 4 كتعطيك 100 درهم للواحد. دونك هذه الى لابورتي ديال هذه الاستراتيجيه ديال وزاره السياحه. هناك النقطه ديال الموارد البشريه سي حسن ما يخص وانت في لا فورماسيون بروفيسيونيل عارف العدد اللي غنفورميو في المغرب. حنا في وزاره السياحه على حسب استراتيجيه الموارد البشريه غنكونوا 130,000 ديال لي ستاجير في المغرب 130,000 باش نغطيو الحاجيات ديال المؤسسات السياحيه. وهاد 130,000 عندنا فيها 4 ديال لي كاتيجوري كاليفيون تكنيسيان سبيسياليزي كادر سوبيريور دو توريزم. الهدف هو الاستجابه للطلب على اليد العامله المحليه بالدرجه الاولى. الحمد لله راه كاين دول اللي كتاخذ اليد العامله من المغرب. لا نابيك دات 5000 ديال اليد العامله لاسبانيا لان لقات اليد العامله المغربيه مكون لي ستاجير لي لوريا مكونين مزيان في مدارس التكوين وداو من اسبانيا يخدموا بهم. ما يبين ان لو نيفو دو لا فورماسيون عندنا راه ان نيفو اللي هو كومبيتيتيف على ليشلون انترناسيونال. اوكي كما قال الاستاذ واحد متخيل بان 40% ديال الاستغلال كتخدم لك عدد معين ديال العامله 60% غتخدم اكثر. حنا نتمناو الانطلاقه السياحيه ديال مدينه فاس كما قلت لكم افيك 40% ما نمشيوش بعيد. الا ما وصلناش ل 50% من لوطو دوكيباسيون كتكون المؤسسه مازال ما كتدخلش فلوس ما كتربحش. او دو لا دو 48 كيولي ايطابليسمون خدام مزيان. في مراكش لوطو دوكيباسيون وصل 70% 80% بارفوا 100%. ايماجيني اون فيل اللي عامره 100%. هذه مدينه سياحيه. على فاس يلاه عندنا 40%. وسي نورمال توقع مشاكل لان ما كاينش لوطو دابسوربسيون ديال لي جون. وسي حسن بما يخص الكوطا ديال المؤسسات الفندقيه في القانون ان اوتيل 5 ايطوال 55% من البيرسونيل خصو يكون ما مطبقاش. 55% خصو يكون المشغلين سو سون دي لوريا. الا بتي في مثلا 4 ايطوال 45% يكونوا دي لوريا دي زانستيتيو. وانت تكون ما بتي في الكاتيجوري وما بتي في العدد ديال لي رواد دو فورماسيون. هذه سيت اون فورمول ولكن ما كتختارش. واحد اخر طلب مناظره سياحيه كدير لي زاسيز دو توريزم كدير في رعايه السيد صاحب الجلاله وكدير بشكل سنوي. في السنوات الاخيره هناك غياب تنظيم هذه المناظره كنتمنوا ان شاء الله انها يمكن لها ترجع تنظم. فيما يخص الصناعه التقليديه بانها انتقلت من فاس الى مراكش
السؤال الاستاذ المتدخل ما انتقلتش الصناعه التقليديه. فاس هي المنتج الاول للصناعه التقليديه في المغرب. حنا كنصدروا الصناعه التقليديه ديالنا لمدينه فاس. المنتوجات ديال فاس كتباع في مراكش لعدد السياح في مراكش كيفوت ديال فاس. كيفاه الصناعه التقليديه تبعات الزبون حتى لمدينه مراكش وتما كتباع الصناعه التقليديه. وهذا ماشي مشكل. الا صنع الصانع ديال فاس راه كيبيع، سواء باع في فاس ولا باع في مراكش راه كيبيع. وحاليا قطاع الصناعه التقليديه راه كيتطور بواحد الشكل كبير وكيساهم في الدوره الاقتصاديه للمدن السياحيه. الحمد لله المغرب ديالنا كله سواء في فاس ولا في مراكش راه كله مغرب واحد والسياحه وحده، ما كاين حتى مشكل. جيب واحد. جيب واحد. كنظن ديال الاسئله اللي طرحات فيما يخص الى ما غفلت شي سؤال ولا شي حاجه. كنشكروا الاخوه ديال وجده اللي عملوا لنا السفر وجاو لنا. مرحبا بكم.